السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه إلى كل من لديه تساؤل عن لم الشمل العائلي إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن بالنسبة للم الشمل العائلي بالولايات المتحدة الأمريكية، هناك تساؤل يطرح من طرف كل من هم مهاجرون مقدمون لأهلهم بأمريكا، وكذلك الذين هم مقدم لهم خارج أمريكا، عن من هم الذين ممكن لهم أن ينتظرون وقت أقصر لإتمام الإجراءات والحصول على فيزا لم شمل عائلي إلى الولايات المتحدة الأمريكية. نؤكد هنا بأنه سبق لي أنه وضحت نقاط مهمة عن كل تساؤل مطروح يتعلق بلم الشمل العائلي والإجراءات. وضحت معلومات مهمة عن كل فئة ونوع من فيزا متعلقة بلم شمل عائلي، سواء دائرة أولى ودائرة ثانية. وأكيد إذا عدتم لهذه البرامج عبر القناة سوف تستفيدوا أكثر وأكثر، لأنه التفصيل والشرح المنظم قد تطرقت له سابقا عبر القناة. كل فئة من فيزا لم الشمل عائلي إلى الولايات المتحدة الأمريكية تطرقت لها بالتفصيل، ولا بأس أن أجيب على التساؤل المعني بكل من يعنيهم الأمر، لأنه منكم من طرح سؤاله عن لم شمل الأزواج، ومنكم من طرح سؤاله عن لم شمل الأبناء أقل وفوق من 21 سنة غير متزوجين. كذلك منكم من طرح تساؤل عن لم شمل الأبناء المتزوجين سواء فوق من 21 سنة أو أقل من 21 سنة، ومنكم من طرح سؤاله عن لم شمل الإخوة والأخوات. وكل هؤلاء المعنيين بأسئلتهم المهمة سوف أجيبهم بالواضح وبصريح العبارة، لأنه استنتجت من بعض الأشخاص الذين يعنيهم الأمر بلم شمل أهلهم إلى أمريكا بأنهم ليس لديهم فهم دقيق عن الإجراءات والمدة المنتظرة وتقديم المعاملة بأمريكا، واتضح لي بأنه لديهم خلط في المعرفة والفهم الدقيق عن الفئة التي هم مقدمون لها على لم الشمل العائلي إلى أمريكا. وللتأكيد الخلط الذي لديهم بين الفئات المتعلقة بلم الشمل العائلي سواء دائرة أولى ودائرة ثانية. للتأكيد أن معرفتهم وفهمهم فقط أن إجراءات لم الشمل الذي تأخذها هذه الفئة كمدة منتظرة هي نفسها التي تأخذها الفئة الأخرى. لهذا سوف نصحح هذه المفاهيم وسوف نصحح المعلومة، ونؤكد بأن كل فئة ونوع من لم شمل عائلي إلى الولايات المتحدة الأمريكية يأخذ وقتا ومدة كإجراءات للحصول على الفيزا في آخر المطاف. وبالطبع أكيد هذا ساري المفعول على كل أنواع وفئات فيزا الهجرة إلى أمريكا، ويجب على كل من هو معني بلم شمل أهله والمقدم لهم كذلك أن لا يغفل عن القانون الساري المفعول والمعمول به على كل فئة من أنواع لم شمل عائلي. ولازم التفريق بين كل الفئات من أنواع فيزا لم الشمل، لأنه المدة المحددة تختلف بين فئة وفئة أخرى بسنوات، ومدة منتظرة محددة لكل فئة بعينها. ولنصحح المفاهيم كذلك بأن الإجراءات تختلف والوثائق المطلوبة تختلف، المدة المنتظرة تختلف، وبالنسبة لدوائر الهجرة هي نفسها التي
تستقبل يعني المعاملات أي المراحل المبدئية لتقديم الطلب والملفات التي تتعلق بلم الشمل العائلي إلى أمريكا. وبالطبع هناك المرحلة المبدئية نقوم يعني بالتقديم لدى مركز الهجرة والمواطنة كمرحلة أولى USS، وهناك مرحلة ثانية نسميها MVC لدى National Visa Center. هاتان المرحلتان مهمتان وهما اللتان تستقبل ملفات لم الشمل بأمريكا بكل فئاتها وأنواعها، هذا للتأكيد. وبالطبع كل أنواع وفئات لم الشمل العائلي معاملاتها أو تقديم ملفاتها تتم إجراءاته بأمريكا أي داخل الأراضي الأمريكية، وإتمام الإجراءات التي تتعلق بلم الشمل العائلي تتم خارج أمريكا بالسفارات الممثلة لوزارة الخارجية الأمريكية. بالطبع هذا سوف نسميه لكم بالمرحلة الأخيرة، هي الثالثة لإتمام إجراءات الحصول على فيزا للمعني بلم شمله إلى أمريكا، سواء كان يعني هذه الفئة أو هذا النوع يعني لم شمل الأزواج أو لم شمل الأبناء أو والدين أو إخوة وأخوات. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. لهذا يجب على كل من ليس لديه هذه المعلومات عن تقديم معاملة لم شمل عائلي أن يضع هذه النقاط التي نسردها عليكم في البرنامج، أن يضعها في الحسبان ويشتغل عليها بضوابط ونظام من بداية التقديم إلى آخر مراحل الإجراءات التي تعنى بلم الشمل العائلي إلى الولايات المتحدة الأمريكية، لكي ننتقل إلى الجواب عن المطروح من طرفكم والذي يتعلق بالفئة أو النوع من الفيز المتعلقة بلم الشمل العائلي التي تأخذ وقتا ومدة منتظرة سريعة للحصول على الفيزا. وبالطبع هذه الفئة التي سوف نذكرها لكم هي التي تأخذ وقت أقصر، وبالطبع تتحصل على الفيزا بسرعة. هنا نبدأ أولا بلم شمل الأزواج. هذه الفئة بالطبع هي التي تعطى لها الأولوية وتتصدر المرتبة الأولى في منح الفيز لها. هنا نؤكد على لم شمل الأزواج، هذه الفئة تأخذ وقت أقصر، وبالطبع يتحصل يعني صاحبها أي المعنيون بلم شملهم كزوج أو زوجة إلى الولايات المتحدة الفيزا في أسرع وقت ممكن، لأن الإجراءات تتم في سنوات معدودة محسوبة ليست بالطويلة. ننتقل بكم إلى الفئة التي تتصدر المرتبة الثانية في الحصول على الفيزا بسرعة، وهي لم شمل الوالدين. ثم ننتقل بكم إلى الفئة التي تتصدر المرتبة الثالثة، وهي لم شمل الأبناء، ونؤكد دائما ونسطر عليها الأبناء الذين هم غير متزوجين سواء فوق أو تحت من 21 سنة. هذه الفئة تحسب في المرتبة الثالثة للحصول على الفيزا بسرعة. ونؤكد رغم أن الأبناء الذين أعمارهم تفوق 21 سنة غير متزوجين إجراءاتهم تطول بعض الشيء على الأقل من 21 سنة غير متزوجين، فتحسب إجراءاتهم بأنها كذلك تأخذ مدة منتظرة ليست يعني بالطويلة، وممكن يعني أن يتحصلوا على الفيزا بسرعة. لكي ننتقل بكم إلى الذين ممكن كذلك أن يتحصلوا على الفيزا، ولكن نؤكد بأنهم الفيزا يتحصل عليها ليس بسرعة، بل هناك مدة منتظرة طويلة. نؤكد على لم شمل الأبناء تحت وفوق من 21 سنة متزوجين، هؤلاء يقدم لهم عن طريق الجنسية من طرف الآباء المقيمين بأمريكا. وبالطبع لم شمل الأبناء تحت وفوق من 21 سنة متزوجين يأخذ وقت أطول. وننتقل بكم إلى المرتبة يعني الأخيرة، وهم لم شمل الإخوة والأخوات. هذه الفئة تأخذ مدة منتظرة طويلة، إجراءاتها طويلة وتأخذ سنوات طويلة. وبالطبع الفيزا هنا بالنسبة لهؤلاء
تظل يعني كفئة يعني دائرة ثانية، تمنح لهم الفيزا ليس بسرعة، بل لازم للذين هم مقدم لهم على لم شمل إخوة أو أخوات أن يصبروا المدة التي هي محددة من طرف قانون الهجرة الأمريكي كإجراءات منتظرة طويلة. ولازم أننا بالطبع نتقبل الأمر كيفما هو، لأن الأولوية دائما فيما يتعلق بقانون الهجرة الأمريكي والذي يخص لم شمل العائلي، هنا الأولوية تعطى للم شمل الأزواج والأبناء، وكذلك وضحنا الوالدين. وبالطبع الوالدين نقدم لهم دائما عن طريق الجنسية الأمريكية ليس بالجرين كارد. أتمنى أن تكون كذلك هذه النقاط واضحة. لهذا يجب على كل من هم مقدمون على لم شمل أهلهم أن لا يقلقوا من شأن المدة المنتظرة المحددة لكل فئة، فقط يجب أن يعرفوا ويتأكدوا من المدة المتعلقة بكل فئة ونوع من فيزا لم شمل عائلي، أي أنه الفئة والنوع الذي يأخذ وقتا ومدة منتظرة أطول ويأتي في المرتبة الأخيرة، وهو لم شمل الإخوة والأخوات، ونزيد عليه لم شمل الأبناء المتزوجين سواء فوق أو تحت من 21 سنة. وبالطبع هذه الفئات التي تأتي في المرتبة والمرحلة الأخيرة يقدم لهم دائما من طرف المهاجر الذي هو مقيم إقامة دائمة معه الجنسية الأمريكية. بدون جنسية أمريكية لا يمكن لم شمل هذه الفئات المذكورة الأخيرة التي تأخذ مدة منتظرة طويلة. وبالطبع هذه الفئات التي ذكرناها لكم كفئات أخيرة دائما الإجراءات التي تتعلق بهذه الفئات تأخذ مدة منتظرة أطول عن الفئات الأخرى التي إجراءاتها تسبق وهي تعطى لها الأولوية ولا تأخذ سنوات طويلة بل بضعة سنوات فقط محسوبة. لهذا على كل من هو معني بملف مقدم لأهله للم الشمل، هنا وضحنا لكم بأن المعلومة هي واضحة والقانون هو واضح وساري المفعول على كل فئة سواء دائرة أولى ودائرة ثانية. وضحنا لكم المدة التي تأخذها الفئات والأنواع من لم شمل عائلي لكي تكونوا على بينة من أمركم، ولكي تضعوا القلق والتساؤل جانبا، ولكي تعرفوا بأن كل فئة كدائرة أولى ودائرة ثانية والتي تتعلق بلم الشمل العائلي تأخذ مدة محددة ووقت زمني لإتمام الإجراءات. ليس كل الفئات تتشابه في الإجراءات والمدة المنتظرة، بل كل فئة لها أولوية ومدة محددة، منها من تتحصل على الفيزا بسرعة وإجراءاتها تأخذ وقتا ليس طويلا، أي المدة المنتظرة لدراسة ومعالجة الملف الذي يتعلق بهذه الفئة باسمها ممكن أنه لا يأخذ وقتا طويلا. وهناك يعني فئات تأخذ مدة كدراسة ومعالجة وقتا طويلا. لهذا الأولوية وضحناها تعطى للدائرة الأولى المقربة من العائلة، هؤلاء يتحصلون على الفيزا بسرعة عكس الدائرة الثانية. ممكن أن إجراءاتهم بالولايات المتحدة كدراسة ومعالجة لملفاتهم تأخذ وقتا أطول، لهذا لا يتحصلون على الفيزا بسرعة، بل الفيزا يتحصلون عليها ما بعد وقت وسنوات طويلة. وهنا نؤكد على لم شمل الأبناء فوق أو تحت 21 سنة متزوجين، وكذلك الإخوة والأخوات. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. لهذا نؤكد يجب على كل من هو معني بالتقديم على معاملة لم شمل عائلته كدائرة أولى ودائرة ثانية بالولايات المتحدة الأمريكية أن تعرف ما لك وما عليك والمطلوب منك، وكذلك دائما ضع في ذهنك بأنه كل معاملة وكل ملف متعلق بفئة أو دائرة مقربة سواء أولى أو ثانية تأخذ يعني مدة محددة، ولازم أنكم لا تخلطوا ما بين فئة وفئة أخرى. بالطبع لكي تمر إجراءاتكم بخير وسلام، واعلموا أنه المدة المحددة
التي تتعلق بكل فئة أو كل نوع من فيزا لم الشمل عندما يحين الدور على هذا النوع أو هذه الفئة. بالطبع الإجراءات تتم بخير وسلام، وبالطبع المعني والمقدم له على لم شمل عائلي إلى أمريكا سوف يتوصل بالموعد لكي يتحصل على فيزا التي تخص القانون المعمول به من طرف شؤون الهجرة بأمريكا. وكذلك نؤكد بالنسبة الإخوة الذين هم مقدمون على لم شمل عائلتهم أن لا تقلقوا، والحمد لله كل شيء يتم بسلام لدى دوائر الهجرة. السفارة الأمريكية تشتغل ونؤكد عليها بشكل منظم، وليس هناك من تأخير، ليس هناك من خلط أوراق، وجميع إجراءات لم شمل عائلي بأمريكا يشتغل عليها بضوابط. وكذلك نؤكد بأن دوائر الهجرة بأمريكا لديها تنسيق محكم ومنظم بين السفارة الأمريكية، وعندما تتم دراسة ومعالجة الملفات بأمريكا وكذلك يصل إلى الوقت المحدد على كل نوع وفئة من فيزا لم الشمل، بالطبع هنا المعني بالأمر سوف تنتقل أو ينتقل ملفه إلى بلده الأم أي لدى السفارة الأمريكية لأجل الحصول على الفيزا بدون مشكل وبدون أيتها عراقيل. أتمنى أن تكون جميع النقاط التي وضحناها لكم واضحة، وفي حالة أنه لديكم استفسار أو تساؤل يتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة فلا بأس أن تقوموا بوضع تعاليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.